السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا فيديو خاص المعلمية الفنانين الزليجية، بغيناهم يعطونا رأيهم في هاد الزليجي هذا. الزليجي هذا راه هو مطلوب حي أو ميت، بغيناكم تعطيونا رأيكم فيه، واش هذا معلم أو لا متعلم أو لا كيتعلم، شنو بالكم؟ المهم نتوما عطيونا رأيكم في هاد الزليجي هذا وعطيوه التقييم ديالو، واش معلم ولا فنان، شنو بالكم في هاد التزليجة هادي؟ المهم هي التزليجة كتبان التزليجة طالعة مزيانة في الحقيقة، طالعة واعرة، طلعت مزيانة التزليجة كما كتشوفو. أنا كيبان لي الزليجي ما شاء الله عليه واعر. المهم اخوتي ضحكنا معكم في الاول الفيديو. المعلم في الحقيقة راه هو معلم professionnel، اي هو اللي كاين مولات الدار هي اللي طلبت هاد التزليجة فحال هكا مرونة، فهمتي؟ مولات الدار عندها الذوق مشعكك، الذوق مرون كما كتشوفو. انا اول مرة كنشوف شي client كيطلب تزليجة فحال هيدا. في الحقيقة كنظن في المغرب ما كايناش شي مول الدار ولا شي مولات الدار تطلب تزليجة بحال هاد التزليجة هادي، مستحيل كاع. المهم هادي عندهم الذوق مرون كما قلت لكم، والزلايجي دار لهم داكشي اللي بغاو، فهمتي؟ الصوبة هادي ماشي تزليجة، الله الا الصوبة تخليطة واعرة. كيفاش عاملة، الله الا العجب كيفاش بنادم كيطلب بحال هايا. المهم هي التزليجة طلعت مزيونة في الحقيقة. كتشوف فيها عينك كيدوخو، تبغي ترتب اللوانات. دابا خصنا نجيبو شي واحد يرتب لنا هاد اللوانات هادو. ايوا هادشي اللي كاين اخوة المعلمية، هي التزليجة ديال 2024 اخر موديل. التزليجة كتسمى هادي تزليجة مرونة، الصوبة الزليجية هي هادي. يلا الإخوان السلام عليكم.